النادي الاهلي بصراحه عشان اكون صريح جدا معاك يعني، ودي حاجه يعني ما قلتهاش قبل كده، لا النادي الاهلي ساعدني كتير يعني. وانا صغير حصل لوالدي الله يرحمه ازمه ماليه. كابتن محمود صالح كلمته، قلت له يا كابتن انا مش مركز لان انا والدي عنده ازمه ماليه وانا نفسي اقف جنبه مش قادر اساعده، وفي مشكله ب 5000 جنيه عند والدي. والدي كان في الشغل بتاعه وفي 5000 جنيه لازم يدفعهم قريب، وانا مش مركز، ده والدي برضه. طبعا. كابتن محمود صالح ما جابليش سيره خالص، ما قاليش اي حاجه. طب يا شاء الله ربك يحلها وبتاع. لا ما انا ما طلبتش الفلوس اصلا من النادي الاهلي. انت بتحكي له يعني النادي الاهلي في الناشئين مفيش حاجه اسمها حد ياخد فلوس والكلام ده، مفيش الكلام ده. اوكي. والله ما هنسى اليوم ده، الله يرحمه كابتن محمود يعني. اتصل بيا يوم الوقفه على التليفون الارضي، كان ساعتها بقى التليفون الارضي والحاجات دي. كنت انا في القناطر الخيريه مع والدي. ايه يا احمد عامل ايه؟ ما فين بابا؟ قلت له يا كابتن بابا انا خفت، الكابتن بيتصل بيا على تليفون البيت. ايوه في ايه؟ فقال له ازيك يا كابتن سمير عامل ايه؟ قال له ازيك يا كابتن عامل ايه؟ قال له دلوقتي تجيب احمد وتيجي النادي. عند التحرير هاخدكم. شوف الاحترام بتاعه، كان بيستنى بعربيته عشان ياخدنا من التحرير يودينا النادي الاهلي الجزيره. اوكي. طب في ايه بس احنا مش عارفين في ايه، تعالى بس بسرعه يلا. فمدير فني بيطلب منك تنزل ايه ده؟ يوم واقفه، ضارب المشوار يوم واقفه، مش معقول هيدينا لحمه يعني، فاهمني؟ فالمهم راح جاي، والله العظيم الله يرحمه يعني، نزلت لقيته واقف بالعربيه، بص الاحترام بتاعه، واقف بالعربيه، راح واخدني النادي الاهلي. كان ساعتها مدير عام النادي الاستاذ محرم الراغب. بالظبط. دخلنا لقيته مطلع ظرف فيه 5000 جنيه. الكابتن محمود كان كلمنا على سلفة، ودي من النادي لاحمد عشان هو ماشي كويس وبتاع، ودي يعني مساعده من النادي ليه، ودي بلا رجعه، مش سلفة. فانا لقيت نفسي بقى عينيا بقى والدموع رغرغت يعني هو يعني لا موقف ما انساهوش، سواء من النادي الاهلي او من كابتن محمود صالح. يعني الناس شايله همك وانت مش يعني ما طلبتش. فدي من الحاجات اللي الواحد يقولها. وعشان كده النادي الاهلي دايما في حته تانية. يعني النادي الاهلي حاليا في انديه كتير بتصرف زي بيراميدز وزي سيراميكا وزي زد ما كانش موجود الانديه دي زمان. بالظبط. النادي الاهلي كان بيسفرنا معسكرات زمان وكان فنلندا، فرنسا، معسكرات في اوروبا. النادي الاهلي كنا قاعدين في الاستراحه بتاعت النادي الاهلي، الناس البعيده في 7 نجوم.